تحت طلب بزاف ديال الاخوان في القناة قالوا لنا شرح لنا اشنا هما الشروط والطريقة ديال التسجيل في الدعم المباشر اللي تلقاتو الدولة الاخوان. المهم الاخوان، بالنسبة للطريقة غادي نشارك معكم الطريقة ديال التسجيل ان شاء الله في الموقع ومع الشروط. هنا اول حاجة غنهضروا على الاخوان، غنهضروا على الشروط ديال الاستفادة من الدعم المباشر. ملي كنقولوا هنا الدعم المباشر هو اللي خرجت الدولة الاخوان، حيت كاين بزاف الناس مختلفين في هذا الشيء. هنا بالنسبة للشروط، اول حاجة الاخوان خاصك ضروري تكون مسجل في السجل الوطني للسكان. اول حاجة انت والعائلة ديالك، وإلا كنتي مثلا امراة ارملة ولا راجل بوحدو مثل المراة وليداتو، المهم خاصك ضروري انت وليداتك ولا العائلة ديالك تكونوا مسجلين déjà في السجل الوطني للسكان. هذا الشرط الاول. الشرط الثاني الاخوان هو تكونوا مسجلين في السجل الوطني الموحد. هذا بالنسبة للشرط الثاني، هادو ضروري تكون مسجل فيهم عاد تجي دوز المرحلة ديال التسجيل في الدعم المباشر الاخوان. بالنسبة للشرط الثالث اشنا هو المؤشر الاخوان، المؤشر الاجتماعي ديالك وديال الاسرة ديالك خصو يكون قل من العتبة ديال 9.74 307. عقل على هذا الرقم هذا 9.73 307، وعقل انت على 300. المهم خصو يكون قل من 9.74، عقلي على 74 بلا ما نتلفك بالارقام الاخرين. خصو يكون ضروري قل من هادو. الا كان قل هذا المؤشر قل من هذا الشيء راه مزيانه، اذا راه الامور عندك ان شاء الله غادي تكون يا سلام. بالنسبة للطريقة ديال التسجيل الاخوان غادي نشارك معكم ان شاء الله، ماشي في هذا الفيديو الاخوان، دابا هضرنا على الشروط. المهم غنشارك معكم ان شاء الله الطريقة ديال التسجيل من الهاتف. كما كتشوفوا دابا الشاشة ديال الهاتف، غنشارك معكم الطريقة ديال التسجيل في شاشة الهاتف. وواحد الحاجة اخرى غادي نشارك معكم بالنسبة للناس اللي عندهم PC وبغات تسجلوا من PC، غنشارك معكم حتى الطريقة ديال التسجيل في ال PC باش ان شاء الله بغينا حنايا كلشي يستافد. المهم شنو خاصك انت دابا دير اشتراك للقناة ودير like لهذا الفيديو باش يوصل للناس بزاف اللي كيقلبوا على الشروط. دير اشتراك في القناة حيت غدا ولا بعد ان شاء الله غنشرح لكم الطريقة ديال التسجيل بالعربية بالدارجة المغربية الاخوان. واي واحد ما فهمش شي حاجة كنخلي لكم الانستغرام ديالي تواصلوا معايا، كنجاوب على اي message، ومرحبا بكم اخوتي. وبالنسبة لهنا الشروط راه كتلقى كلشي هنا، قال لك اشنو خاصك زعما باش تسجل، راه كتلقى كلشي هنايا الاخوان. وكنتمنى ان شاء الله كلشي يستافد من هذا الدعم ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. ما تنساش تشترك في القناة باش توصل بالجديد ديالنا.